طالب لما حضرته الوفاة دخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم وعنده أبو جهل فقال: أي عم قل لا إله إلا الله كلمة نحاج لك بها عند الله. فقال أبو جهل وعبد الله بن أبي أمية: يا أبا طالب ترغب عن ملة عبد المطلب. فلم يزالا يكلماه حتى قال آخر شيء كلمهم به على ملة عبد المطلب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا أستغفرن لك ما لم أنهى عنك. فنزلت: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا لي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. ونزلت: إنك لا تهدي من أحببت. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثنا ابن الهادي عن عبد الله بن خباب عن نبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم وذكر عنده عمه فقال: لعله تنفعه شفاعتي يوم القيامة ويجعل في زحزاح من نار تبلغ كعبه يغلي منه دماغه. وبه قال حدثنا إبراهيم بن أبي حمزة قال حدثنا ابن أبي حازم الدراوردي عن يزيد بهذا وقال: تغلي منه دماغه. باب حديث الإسراء وقول الله تعالى: سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن قال: سمعت جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لما كذبني قريش قمت في الحجر فدل الله لبيت المقدس فطفقت أخبرهم عن آياته وأنا أنظر إليه. باب المعراج. وبه قال حدثنا غزبة بن خالد قال حدثنا همام بن يحيى قال حدثنا قتادة عن أنس بن مالك عن مالك بن صعصعة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم حدثهم عن ليلة أسري به بينما أنا في الحديث وربما قال في الحجر مزفديا إذا ثانيات فقد قال: وسمعته يقول: فشق ما بين هذه إلى هذه فقلت للجارود وهو إلى جنبي ما يعني به قال: من سغرة نحري إلى جهرتي. وسمعته يقول: من قصدي إلى جهرتي فاستخرج قلبي ثم أوتيت بقصد من ذهب مملوءة إيمانا فقتل قلبي ثم خشي ثم وعيد ثم أوتيت بدابة دون البغل وفوق الحمار أبيض. فقال له الجارود: هو البراق يا أبا حمزة؟ قال: أنس: نعم. يقع خطوه عند أقصى طرفه فحملت عليه فانطلق بي جبريل حتى أتى السماء الدنيا فاستفتح فقيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن معك؟ قال: محمد. قيل: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به فنعم المجيء جاء. ففتح فلما خلقت فإذا فيه آدم فقال: هذا أبوك آدم فسلم عليه. فسلمت عليه فرد السلام ثم قال: مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح. ثم صعد حتى أتى السماء الثانية فاستفتح. قيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن ماذا؟ قال: محمد. قيل: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به فنعم المجيء جاء. ففتح فلما قلت إذا يحيى وعيسى وهو ابن الخالة قال: هذا يحيى وعيسى فسلم عليهما. فسلمت فرد ثم قال: مرحبا بالله الصالح والنبي الصالح. ثم صعد به إلى السماء الثالثة فاستفتح. قيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن ماذا؟ قال: محمد. قيل: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به فنعم المجيء جاء به. ففتح فلما قلت إذا يوسف قال: هذا يوسف فسلم عليه. فسلمت عليه فرد ثم قال: مرحبا بالله الصالح والنبي الصالح. ثم صعد بي حتى أتى السماء الرابعة فاستفتح. قيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن ماذا؟ قال: محمد. قيل: أما قد أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به فنعم المجيء جاء. ففتح فلما قلت إلى إدريس قال: هذا إدريس فسلم عليه. فسلمت عليه فرد ثم قال: مرحبا بالله الصالح والنبي الصالح. ثم صعد بي حتى أتى السماء الخامسة فاستفتح. قيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن ماذا؟ قال: محمد. قيل: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به فنعم المجيء جاء. فلما خلقت فإذا هارون قال: هذا هارون فسلم عليه. فسلمت عليه فرد ثم قال: مرحبا بالله الصالح والنبي الصالح. ثم صعد بي حتى أتى السماء الساجدة فاستفتح. قيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن ماذا؟ قال: محمد. قيل: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قال: مرحبا به فنعم المجيء جاء. فلما خلقت فإذا موسى قال: هذا موسى فسلم عليه. فسلمت عليه فرد ثم قال: مرحبا بالله الصالح والنبي الصالح. فلما تجاوزت فتى قيل له: ما يبكيك؟ قال: أبكي لي أن غلاما بعث بعدي يدخل الجنة من أمتي يكثر من يدخلها من أمتي. ثم استعد بي إلى السماء السابعة واستفتح جبريل. قيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن ماذا؟ قال: محمد. قيل: وقد بعث إليه؟ قال: نعم.
قال مرحبا به فنعم المجيء جاء فلما خلصت فإذا إبراهيم قال هذا أبوك فسلم عليه قال فسلمت عليه فرد السلام قال مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح ثم رفعت إلى سدرة المنتهى فإذا نبيقها مثل قلال هجل وإذا ورقها مثل آذان الفيلة قال هذه سدرة المنتهى وإذا أربعة أنهار نهران باطنان ونهران ظاهران فقلت ما هذان يا جبريل قال أما الباطنان فنهران في الجنة وأما الظاهران فالنيل والفرات ثم رفع للبيت المعمور ثم أتيت بإناء من خمر وإناء من لبن وإناء من عسل فأخذت اللبن فقال هي الفطرة وأنت عليها وأمتك ثم فرضت علي الصلوات 50 صلاة كل يوم فرجعت فمررت على موسى فقال بما أمرت قال أمرت ب50 صلاة كل يوم قال إن أمتك لا تستطيع 50 صلاة كل يوم وإني والله قد جربت الناس قبلك وعالجت بني إسرائيل أشد المعالجة فارجع إلى ربك فسله التخفيف لأمتك فرجعت فوزع عني أجرا فرجعت إلى موسى فقال مثله فرجعت فوزع عني أجرا فرجعت إلى موسى فقال مثله فرجعت فوزع عني أجرا فرجعت إلى موسى فقال مثله فرجعت فأمرت بأجر صلوات كل يوم فرجعت فقال مثله فرجعت فأمرت ب5 صلوات كل يوم فرجعت إلى موسى فقال بما أمرت قلت أمرت ب5 صلوات كل يوم قال إن أمتك لا تستطيع 5 صلوات كل يوم وإني قد جربت الناس قبلك وعالجت بني إسرائيل أشد المعالجة فارجع إلى ربك فسله التخفيف لأمتك قال سألت ربي حتى استحييت ولكني يرضى وأسلم قال ولما جاوزت نادى مناد أمضيت فإذتي وخففت عن عبادي وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو عن كلمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قالوا في قوله تعالى وما جعلنا الرؤيا التي يريناك إلا فتنة للناس قال هي رؤيا عين أريها رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به إلى